اهلا بكم. كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشوفوا فيديو اليوم. في هذا الفيديو غادي تشوفوا معايا طريقه تحضير الصابلي اللي هو من الحلويات اللي زوينه بزاف شكلا ومذاقا، وبعجين واحد يمكننا نخرجوا ما لا نهايه من الاشكال. بطبيعه الحال كنهضر على العجين اللي 100% ناجحه، يعني ما فيهاش مشاكل. كيف ما كيقولوا بزاف ديال الاشخاص ان العجين ديال الصابلي كتكون صعيبه بزاف وفيها بزاف تاع المشاكل، يعني ان منين كنقطعوا الشكل كندخلوا الفران كيتقلص الحجم ديالو اولا كيتنفخ. اليوم غادي نوريكم بزاف ديال النقط اللي خاصكم تردوا ليها البال باش الصابلي يكون ناجح 100%. وكيف ما كتشوفوا هادو هما مقادير العجين المعتمد عندي اللي كيعطي كميه كبيره بزاف وسهل بطبيعه الحال. عندنا 250 غرام ديال السكر بودره اولا سكر كلاصي، و250 غرام ديال الزبده، كاس ونص ديال الزيت. بالنسبه للزبده بطبيعه الحال زبده نباتيه، ما نستعملوش زبده حيوانيه. وعندنا 2 حبات ديال البيض. عندنا نكهه الناتا وكتبقى اختياريه. وعندنا ساشي ديال الفانيلا ونصف ساشي ديال خميره الحلويات. غادي ناخدو اناء اللي غنخلطو فيه المكونات ديالنا. غادي نبداو بالزبده ديالنا، غادي نمعكوها مزيان حتى تولي على شكل بوماد. من بعد غادي نضيفو سكر كلاصي وغادي نغربلوه باش يسهل علينا المأمورية وباش ما يبقوش فيه هذوك الكويرات اولا دوك الحبيبات. غادي نزيدو حتى الساشي ديال الفانيلا، وغادي نخلطو هاد 3 المكونات، نخلطوهم مزيان حتى يوليو ب3 منسجمين. من بعد ما ينسجموا لينا المكونات غادي نزيدو هذا كاس ونص ديال الزيت. بطبيعه الحال من بعد اي حاجه ضفناها كيخصنا نخلطو مزيان باش تنسجم مع المكونات اللي قبل منها. كيف ما كتشوفوا انا حولت الخليط ديالي لواحد الاناء اللي واسع شويه باش نتحكم فيه اكتر. زدت 2 الحبات ديال البيض وغادي نكمل التخلاط ديالي حتى يولي هذاك الخليط بحال شي كريمه. باش يكون العجين ناجح ليكم كيخص هاد المكونات الاولى تكون مخلطه مزيان وتخرج لكم بهذا الشكل هذا، يعني ان الزبده ما تبقاش على شكل حبيبات، تكون دابت كلها وانسجمت مع المكونات الاخرين. غادي نزيدو نكهه الناتا اللي كيف ما قلت لكم في الاول يمكن لكم تعوضوها باي حاجه او لا تستغناو عليها. من بعد ما القوام ديال الخليط ديالنا ولا داير بحال شي كريمه غادي نبداو نزيدو في الدقيق ونصف ساشي ديال خميره الحلويات. بالنسبه للدقيق غادي نحتاجو ما بين 900 غرام حتى الكيلو على حسب نوعيه الدقيق كيفاش داير
وحبات البيض اللي خدينا واش كبار او لا. يعني الدقيق والبيض هما اللي كيتحكموا في شحال تاع الدقيق غادي يكون. كيف ما كتشوفوا خديت واحد سباتولا او لا ملعقه او لا اي حاجه، وغادي نبداو نحركو شويه بشويه حتى يدخل لنا هذاك الدقيق في العجين. من اسرار الصابلي انه ما يجيش مدقص ما يكونوش في العجين ديالو مشاكل، هو انه فاش نبداو نزيدو الدقيق نبدا نخلطو غير باطراف الاصابع. عجينه الصابلي ما كتعجنش نهائيا وما كتسدلكش، كنبقاو باطراف الاصابع ندخلو في الكميه ديال الدقيق حتى كنشوفو القوام ديال العجين اللي بغينا وصلنا ليه. منين ساليت العجين ديالي قسمتها على 4 ديال الاجزاء، وغادي نغطيها بكيس بلاستيكي وغادي ندخلها للثلاجه، حيتاش النقطه الثانيه واللي مهمه هي ان العجينه ديال الصابلي كتبغي تبقى في الثلاجه على الاقل 2 ساعات، وإلا بازت في الثلاجه كيكون من الاحسن. من بعد ما جبدنا العجين غادي نديروها وسط 2 اكياس بلاستيكيه وغادي نسرحوها بالمدلك، والسمك كيبقى على حسب الاختيار. اللي كيبغي يلصق داك البسكويت ديال الصابلي 2 مع بعضياتهم كيخصو يرقق العجين واحد شويه، اما الا كنتو غادي تكتفيو بواحد الطبقه ديال البسكويت كيخصها تكون غليظه شويه. غادي ناخدو هذاك المرشم اولا هذيك القطاعه وغادي نبداو نقطعوا العجين. وإلا كان كيجيكم الاشكال صعب تهزو، يعني ان عندكم الحراره زايده في المطبخ، وفي هذه الحاله غادي تهزوا هذيك البلاستيكه بالعجين ديالها ديروها في شي بلاطو وتدخلوها للفريغو او للثلاجه باش تماسك واحد شويه، باش منين تبغيو تحيدوا هادوك الاشكال ديالكم من العجين ما تلقاوش صعوبه. وبهالطريقه غادي نجمعوا البقايا ديال العجين، حيتاش الا دلكنا هادوك البقايا غادي تفسد معنا العجين وغادي تجينا مدقصه الا خدمنا بها. وهذه هي الطاوله اللي ندخل الفران. خدمت بالاشكال اللي عندي او الاشكال اللي كيعجبوني، وحتى نتوما كيبقى لكم الاختيار ديروا اي شكل كيعجبكم. بالنسبه للصابلي كيبغي يطيب على نار مهيله باش يجينا مقرمش، يطيب غير من التحت باش يتحمر من التحت ومن الفوق ياخذ لون ذهبي فقط. هذا هو البسكوي من خرجوه من الفران كيف ما كتشوفوا اللون ديالو. وهاد الطريقه ديال التزيين خدمت بها بالنسبه للناس اللي ما عندهمش دوك لي موتيف شوكولا، يعني دوك القوالب ديال الشوكولا، يمكن ليهم يديروا هاد الطريقه هذه. خديت الشوكولا سوداء سيحتها ذوبتها ودرت عليها خطوط ديال الشوكولا البيضاء. بالنسبه لواحد النقطه مهمه بزاف فاش كيكون الصيف، يعني الحال سخون وكنصايبوا الصابلي باش ما يخسرش لينا وما يذوبش لينا هذاك الشوكولا اللي فيه، فاش كنسيحوا هكذا الشوكولا كنزيدوا فيها ملعقه صغيره ديال النشا. فاش كنزيدوا النشا كيحافظ على ان الشوكولا ما يذوبش وما يخسرش الشكل ديالو بسهوله.
هنايا خديت شوكولا بيضاء وغادي ندير فيها ملون ازرق، وبهذه الطريقه كنعمر هادوك لي موتيف، وكنبدا نضرب هذيك البلاستيكه مع سطح العمل باش الشوكولا ياخذ هذيك لا فورم. وهذا الشكل هذا خديت الشوكولا سوداء اللي دائبه، زدت معاها قليل من كاوكاو كونكاسي يعني كاوكاو مهرمش، وخديت هذاك الشكل اللي على تاع النجمه درتو في هذاك الخليط وخليته يتسقطر مزيان. هذا الشكل حتى هو كيجي زوين وما يحتاجش هذوك لي موتيف. دابا خديت الجليكوز اللي هو باش كنلصقوا هذوك لي موتيف مع البسكوي ديال صابلي. غادي نبقاو نسخنوا شويه بشويه الكميه اللي غنحتاجو، حيتاش داك الجليكوز دغيا كيبرد لينا وغادي يعاود يجمد لينا من الاول، يعني خصنا نديرو شويه بشويه باش كل مره نسخنوا كميه نخدموا بها حتى تسالي وناخذوا كميه اخرى. وهنا وريتكم بعض الاشكال كيفاش كنزينهم وكيفاش كنلصق فيهم هذوك لي موتيف. نتوما كيبقى الابداع عليكم، يعني ديروا اي حاجه عجباتكم، المهم يخرج الشكل ديال الصابلي زوين. وفي هذه اللحظه كنكون سايت الديكوراسيون ديال الصابلي ديالي. كيف ما كتشوفوا خديت هذا التبصيل ودرت فيه حبه من كل شكل او حبه من كل نوع. كيف ما كتشوفوا كميه الاشكال اللي يمكن تخرجوا من عجين واحد كتكون كبيره بزاف، وانتم كتبدعوا في الديكوراسيون ديالها اولا في الزواق ديالها. كيخرج الصابلي عنده شكل زوين وطعم احسن حيت كيخرج بنين بزاف. هاد العجين هذه كتخرج لكم كميه كبيره ديال الصابلي، وبالصحه والراحه. كنتمنى وصفه اليوم تكون عجباتكم، وبالنسبه للمقادير كنحطها كتكون مضبوطه في خانه الوصف. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.